شبان صغار صدمة العالم والاستعمار بموقف الأحرار، غير كل الأفكار وانتشرت الأخبار وبدأ الانتصار. سمحوا في الشهرة ودراهم كبار، وسمحوا في الكرة بألوان الحقرة والاستعمار. منكم تعلمنا التضحية، ومنكم سكنت فينا روح الوطنية، ومعاكم كبرنا وكبرت طموحاتنا وعليتوا شاننا. وسمحوا لنا يا أبرار إذا همشناكم شوية اليوم كفات الإعصار، وخلينا أولادنا يتجاهلوا شجاعتكم ويقولوا هذه غير l'histoire. وما يجهل الجهد والشجاعة غير المفشش اللي جاته سهلة، واللي ما يعرف لا القمع ولا الموت ولا الإهانة. الحمد لله اللي ما عرفتوا لا الذل ولا العذاب ولا الزنزانة، وما شفتوا الصبيان جاعت وما شفتوا الوجوه خيفانة. الحمد لله اللي ما بقاش الاستعمار في بلادنا، حتى ولو أن عارفين باللي ما فهمتوش مليح واش معناتها، وظنيتوا أنها غير أغنية مشهورة تتغنى في المناسبات الوطنية. الحمد لله اللي قضوا عليك النساء والرجال يا فرنسا، وتحررت الجزائر بإرادة الشعب البطولية، ودخلت أسماء الشهداء في سجل التاريخ والأبطال خالدة مرسخة في الرخام تعتز بها كل الأجيال. وينشرح قلبي كي نسمع أسماء لاعبين أول فريق وطني جزائري، إبرير وبوبكر ودودو وزيتوني وبوشوك ورواي ومعوش وسكان وبخلوفي وعمارة وزوبة وبنتي فور وعريبي، وزيد لهم إبراهيمي وكرمالي وجاني والفنان مخلوفي. هام الشجعان القدعان اللي رفعوا الأعلام وعرفوا الألوان وحيروا العالم وربحوا الرهان وعطوا درس للتاريخ والمستعمر الجبان. منكم تعلمنا نغيروا على بلادنا ونحبوا الجزائر أكثر من نفوسنا. منكم تعلمنا القدسية للألوان الوطنية اللي غرستوها في دم الشعب المشهور في العالم بالتضحية. منكم جاتنا العزة والنيف، ومنكم تعلمنا نرحبوا بالضيف وما نقابلوا العدو غير بالرجلة والسيف. الناس كلها تفخر كي تروح للمونديال، وانتم تفتخروا للأبد لأنكم رفضتوا تلعبوا المونديال. هذا شأن الرجال اللي رفضوا المجد بألوان الاستعمار، وهذا مصير أمجاد الجزائر وكبار الأبطال. كيفاش ما نوقفوش مستعدين أمام أرواحكم الطاهرة، وحنا اليوم أحرار في جزائر الجبال الشامخة والأراضي المستقلة. شكرا لكم يا أبطال.